ها سباهي. ها ولك الزرقاء شنهي؟ ابنك سباهي ما ادري ايش ماله. شجا صار له يومين وهو شوي روحه. شجا هو المرض ما يصيبه، قوم صيح ابنك، قومي موت الكرف وكرف ابنك ان شاء الله. هسه شلون طرقه عجتني، عايزه هي. ثاني ما سمعتها، ثاني ما سمعتها. اقعد يمي، اقعد يمي. أصلاً. ولك هاي علمي على ابوك. عشان صار لك ضعفان، صاير لك رويد ما يدعم. انت ايش بيك ترجف كأنك مكينه مال بابو؟ ولك ها خزرني. ها بس ما شكو. ولك ابن سبيجين. يما جني. اللي جينا سوينا والله وين اودي يا رب؟ اخذ الشيخ شحرور ابو الذقن بس هو اللي يعالجه. وين هذا الشيخ شحرور؟ ها الشيخ شحرور طلع الجن من القوقل. يلا مشينا. قومي يلا قومي قوم قوم قوم. امش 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 ازرقك قدامك. لبيك لبيك شبيك لبيك ادخل. يلا السلام عليكم. وعليكم تعال السلام. زرقة جيب ابنك جيبيه طرقاع على لفتك ولفته ان شاء الله. يا علي شبيك لبيك. اقول لك شيخنا هذا ابن ما ادري ايش نفع طقه جن ما ادري ايش طقه. اي هذا طلع عندي الجني. ايش طلع عندك؟ شو جاك على اشعار هو؟ لا كان كشاف لو جدر مال فاصوليا. لا كشاف. لبيك. ها شنو هي؟ لقت الحصيرة حسان الجاب لهاي الشغلة. شنو هي؟ ايش على الجني؟ وين ابنك؟ هذا ابن سباهي. اقول لك شو هذا يرجف. راجع علي الوطني. شيخي قدمني فلذة كبدي ريحانة خشمي. اقول لك هاي مرته. اي مرته الزرقاء. من جايبها؟ منزلها من السوق بليل. لبيك هذا الجن مالكم محدث ابو سباهي. محدث شنو في الليلة هو؟ هذا الجن معطول محدث اظنه مو عراقي. كان شنو هي؟ ولا من اسيا. هو يا هذا اظنه الماني مدري فرنسي مدري هولندي. شنو جني كاس العالم هو؟ حتى لو من المريخ انا ما طلعه. شيخنا حتى انا هي يطلع يشوف خشمك ما يطلع هذا الجني. هذا الجني كلفته 15 ورقة بسباهي. شنو جني رقم معوقين هو؟ يا بسباهي مو بس لي، اخوان الجن يردون، عمامه يردون، خواله يردون، انا تصفال ورقتي. انت مسوي سلفه ويا اهل الجني ويا عمامه. ابو سباهي ابنك شو يرقص ابو سباهي؟ كان غير التكشاف وتعرفه. شبيك لبيك شبيك مطلب سباهي مطلع. صار خال مكانه ومطلي ويا الزرقاء. لبيك لبيك اطلع ايها الجن المتعجرف، ايها الجن الكافر، ايها الشيطان الرجيم. شبيك لبيك. ايش فيه؟ انا ادري ابوي يظل وصل التحديث. قوم الزرقاء خبرته قوي ضل بشباك يا شباكك. امش امش قدام. شبيك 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 هذا ابنك شو يرعش؟ لا هذا يرعش هذا.